تفكر اللي انت تخرج من حركة النهضة وتاسس حزب وحدك؟ والله معناتها كل شيء وارد، لما لا. معناتها يمكن ناسس حزب اسمه حزب الابتسامه. حزب الابتسامه. يعني كيف نخلق الابتسامة للتونسي عبر التنميه، عبر التشغيل وعبر كذا، لكن معناتها في فترة لاحقة يمكن.